الحوجلة. أنسى 500 ملم هيك حالات نستعمله لقياس درجة الحرارة. قمنا بتحديد مستوى الماء في الحوجلة. وضعنا الإناء أو الحوجلة على الموقد وهو مصدر للحرارة. ثم وضعنا المحرار داخل الحوجلة لنتمكن من معاينة الارتفاع التدريجي لحرارة الماء. سنقوم الآن برسم التجربة. نرسم المحرار الحوجلة. ما هي الآن درجة الحرارة؟ 80 درجة. إذا الآن وصلت درجة الحرارة إلى 80 درجة. كم هي درجة الحرارة الآن؟ 90 درجة. ماذا نلاحظ إذا؟ نلاحظ ارتفاعا تدريجيا لدرجة الحرارة. يحدث الآن داخل الحوجلة. ماذا؟ نرفع الأصبع. ماذا يحدث الآن داخل الحوجلة؟ نعم، فقاعات. هناك خروج أو ظهور لفقاعات. مرحلة ماذا نسميها؟ مرحلة الغليان. يخرج من فوهة الحوجلة بخار. هذه المرحلة هي مرحلة الغليان. كم هي درجة الحرارة؟ درجة الحرارة 100 100 درجة. توقفت عند الغليان ترتفع الفقاقيع إلى أعلى وتتوقف درجة الحرارة في مستوى معين 100 درجة. وضعنا كمية من الماء في إناء على الموقد، ثم قمت بتغطية الإناء بغطاء بارد. بعد مدة من الزمن سأرفع الآن الغطاء. ننتبه جيدا ماذا يحدث. ماذا نلاحظ في الغطاء؟ وجود ماذا في الغطاء؟ قطرات من الماء. نلاحظ تكون قطرات من الماء على تكون قطرات من الماء وتساقطها. تحول بخار الماء إلى قطرات من الماء إلى ماء سائل. هذه لوحة من الشوكولاتة. هي كيف حالتها؟ صلبة. إذا حالتها صلبة، لها شكل ثابت وحجم ثابت. سأقوم بوضع الشوكولاتة في إناء على الموقد. إذا الشوكولاتة تحولت إلى مادة سائلة بمفعول الحرارة. تحولت الشوكولاتة إلى مادة سائلة بمفعول الحرارة ويسمى الانصهار. وتسمى هذه الظاهرة الانصهار. إذا وضعنا الشوكولاتة في قوالب، ثم سنقوم بإدخالها إلى الثلاجة. حسب رأيكم ماذا سيحدث
للشوكولاتة ستتجمد وتتحول إلى مادة صلبة